شايفه انه بعلاقات الحب توصل مرحلة انه انت قمت ما تحبني مثل قبل وما تهتم بي. اي يا الله. وتعاملك بارد. لا، وانت مو مثل قبل، والله بايام قبل كنا. ايش قد كنت مهتم بي، ابد ما هامك، ابد ما هامك، تحكي ببرود اعصاب. الله. ولك شو جاي تضحك من تزعلني؟ اشو وحدك تخاف وتختنق وتغار. صح. ويم ناسك تقلهم كل شيء ما يهمني. هاي من شو وقت قل اهتمامك هيك؟ ابكي قبالك انا وما سكتني. من شو وقت؟ بس لا والله، غصبا عنك تحبني. طبعا. غصبا عنك تحبني، مو مال ابقى احبك وانت هامني، مو مال ابقى افكر وحدي نص الليل حضرتك منشغل بس بيك شاغلني، ويسالوني يحبك وانا ظل محتار، ما ادري تحبني ما ادري تحب تعذبني. الله. تجي مرات احسك اقرب من الروح، ومرات وتجي مرات احسك تبتعد عني، تتحسس وتزعل بابسط الاشياء، ولا كني حبيبك من تعاملني، ولا تقول لي معزتك نفس الاول، لا قنع بيها روحك حتى تقنعني. يابا ايش غير الدنيا على هذا الحال، ولك كانت امنيتك تقترب مني. أيوة.